ولا صحبة أحلى من تجلي الذات، ولا حضن أدفى من ونس في النفس. غاب الصحاب لكن الهوى حاضر، قادر ياخدني لحد عين الشمس. الكلمات الجميلة دي للمؤلف حازم ويفي، كلمات ما ينفعش تقراها غير لو لقيت نفسك بتجري تشوف مين اللي كتبها. المهم ان الكلمات دي بتفرض نفسها عليا مجرد ما اقعد قدام الشباك وفي ايدي كوباية الشاي بالنعناع. كلمات خلتني اخد بالي ان جايز جدا الواحد يعرف يتونس بنفسه، يستأنس بلحظات الصمت اللي بيريح فيها مخه شوية. جايز الواحد يشتاق للصحبة بعد ما عرف يصاحب نفسه، وجايز يهذب أفكاره ويخفف لومه جلد لذاته. لكن اللي أقدر أكدهولك إن اللحظات دي ضرورة مش رفاهية، وعزوة كبيرة جدا عمرها ما كانت واحدة. استعد أن تأنس بالله ثم بنفسك في حتت معينة، مش هينفع تأنس بحاجة تانية، مش هينفع. دكتور عبد الرحمن زاكر الهاشمي أكد على المعنى ده في الفيديو اللي انت لسه شايفه. اتدرب كتير قوي على إنه يستأنس بنفسه وبربنا. يعني الواحد في زحمة يومه بينسى نفسه، بيتوه صوته وسط الأصوات الكتير اللي حواليه، فبيفقد قدرته ساعات على التمييز. هو أنا مين في دول؟ إيه اللي بيبسطني؟ أنا عامل اللي عليا ولا مقصر في حاجة؟ أنا محتاج إيه دلوقتي حالا عشان أطمن؟ وهل أنا بتغير للأحسن ولا هنلبس في حيط؟ حاجات كتير قوي مش هتيجي ببالك غير لو سبت مساحة لروحك، وهتدرك بعدها إن حازم ويفي كان عبقري لما ربط الونس بالوحدة. ولا حضن أدفى من ونس في